من بعد ما صدرات مذكرة البحث سفيان غادي غبر، ولكن قبل بشي ايام دار واحد لاكسيون خطير ما انتبه ليه حتى واحد حتى فات الاوان. في هذه الحلقة غتكون هي الاخيرة، غادي نكتشفوا فيها سر الاسرار وحقيقة الحقائق ولغز الالغاز. تابعونا. من بعد غبور سفيان السلطات بدات كتبحث عليه، كتقلب عليه في كاع المدن ديال المغرب وكتراقب داك الحساب البنكي اللي كان تفتح، ولكن ما كان فيه حتى شي تحويل جديد. كان داك المبلغ تحط غير باش يكون مجرد طعم. التليفون ديالو اخر اشارات تسجلات في واحد المحطة ديال التران، الكاميرا شداتو وهو كيشري واحد التيكي ديال التران، ولكن ما بانش حتى كاميرا طلع للتران. تيكي تشرات، ولكن فين زاد سفيان مازال ما بان. داك المحقق المتقاعد الوحيد اللي بقى متابع هذا الملف، الوحيد اللي بقى دارو راسو، رجع يقلب في التفاصيل القديمة، لقى واحد الحاجة كانت بسيطة ولكن مهمة في هذه القضية هذه. اكتشف ان سفيان نهار رجع من بعد الغبور الاول كان لابس واحد الساعة، واحد السواتشة في اليد ديالو، ساعة فاخرة الصراحة، كانت لوكس وكانت ساوية الثمن. هاد الساعة ما كانتش في التصاور ديالو القديمة، في التحقيق الاول اللي داروا معاه ما كانش دايرها، وحتى شي واحد ما ركز عليها. ولكن ملي قارنوا داك الرقم التسلسلي، الساعة كانت مسجلة بالاسم ديال الموظف القديم اللي كنا قلنا غبر هادي عامين وكان مربوط كيف ما قال سفيان. كما شفنا ان داك الموظف القديم الملف ديالو كان مسدود، اختفاء بدون اثار، وديك الساعة كانت مسجلة بالاسم ديالو. من بعد شهور ديال البحث توصل داك المحقق بواحد الرسالة الكترونية مجهولة، ما فيها لا اسم ولا تعريف، غير تسجيل صوتي. المدة ديالو كانت تقريبا شي 11 ثانية، ولكن كانت فيه واحد الجملة واضحة كتقول ماشي كل اختفاء هروب، كاين اختفاء كيكون انتقال. الصوت كان قريب بزاف للنبرة ديال السي سفيان، ولكن ما كانش مطابق 100%. من بعد هاد الرسالة بشي سيمانة تقريبا تسجل واحد الدخول ديال واحد الشخص بهوية جديدة في دولة آسيوية. شداتو الكاميرا في داك المطار ديال ديك الدولة، واحد الشخص لابس واحد الكابية كحلة وواحد النظارات في نفس اللون، ملامح ديالو ما واضحاش مزيان، ولكن الصدمة هي كان لابس نفس ديك الساعة اللي تكتشفات قبل في داك التحقيق. هنا غيبدا الشك في هذا الراجل وغيبدا البحث والتحقيق من جديد. داك المحقق المتقاعد غيتلاقى واحد الظرف بريدي ترسل من شي دولة أخرى. فتحوا المحقق لقى فيه واحد اليو اس بي مكتوب عليها ما تفتحش حتى تسالي القصة. ايوا مشات ايام وجات ايام والمحقق مازال كيشوف داك اليو اس بي، حتى غيجي واحد النهار غيتقاضى عليه الصبر. فتحوا لقى فيه واحد الفيديو فيه تقريبا شي 27 دقيقة. التاريخ ديالو كان قبل اختفاء سفيان بشي 3 ايام. فاش خدم الفيديو بان ليه سفيان جالس قدام الكاميرا. سفيان بدا الفيديو ديالو. الى وصلكم هاد الفيديو راه الخطة نجحات. هنا المحقق تخلطوا ليه السلوكة ديال دماغه. كيفاش هاد الخطة اللي نجحات؟ سفيان تسرح ليه اللسان وبدا يحكي في الحقيقة كاملة. قال باللي القصة كلها بدات قبل بشي 3 سنوات، ماشي ملي تكتشف الفساد، هي بادية قبال، ولكن ملي لاحظ ان الشبكة كانت كبر من شي حاجة سميتها الشركة. شبكة كتغسل الاموال على ظهر واحد الشركات صغيرة، كل مرة كيضحيو بشي موظف باش يتسد داك الملف. الموظف القديم اللي كنا شفنا غبر هو ما ماتش، هو اتهموه باش يحمي ناس كبار في ديك الشبكة. وهنا قرر سفيان باش يبدا هاد اللعبة يدير حاجة مختلفة. هو ما قررش يهرب بحال اللي سبقوه،
هو خلاهم يظنوا أنه داخل اللعبة. سفيان كان كيسجل كل شيء، اللقاءات، التحويلات المالية، التهديدات، وحتى الصفقة اللي دار معاهم. خلاهم يظنوا أنه طماع، خلى الشرطة تشك فيه، وخلى المدير يهرب. علاش؟ باش يجمع الأدلة كاملة بلا ما يشك فيه حتى واحد. كيف ما جا على لسانه قال باللي باش تصيد واحد الشبكة كبيرة خصك تولي جزء منها. في آخر الفيديو سفيان قال داك الاختفاء الثاني ما كانش هروب، راه كانت الرمية الأخرى في هذه اللعبة. ومن بعد عطى أسماء مسؤولين كبار وشركات وهمية. والأخطر من هذا الشيء قال في الأخر ديال الفيديو هاد الفيديو راه ما تسجلش غير على ودكم، هو راه متبرمج باش يتبعت للجهات الدولية في حال ما وقعت ليا شي حاجة. داز أسبوع على داك الفيديو اللي شاف المحقق، وبدات كتبان واحد الأخبار كتدور على الصعيد الوطني: اعتقالات مالية في بزاف د المدن، إغلاق شركات، تحقيقات دولية في غسيل الأموال. نفس الأسماء اللي قال سفيان بدات كتبان في الأخبار. المحقق فهم هنا الحقيقة، اللي سفيان ما هربش، سفيان كان شاهد ومحمي بطريقة غير رسمية. من بعد واحد المدة ديال 6 شهور توصل المحقق تاني بواحد الظرف بريدي مجهول. فتحوا لقى فيه شلا ميساجات ارى ما تحلل وتفهم. صورة لواحد الشاطئ بعيد، وراه واحد الصورة مكتوب فيها بخط صغير: بعض القصص خاصها تختفي باش النهاية تكون عادلة. وفي جنب ديك الصورة بين واحد الراجل كيتمشى بعيد شوية على الكاميرا. والأغرب في هاد الشي كان داك الراجل لابس نفس ديك الساعة اللي هدرنا عليها قبل. الملف تسد رسميا، لا إعلان على براءة سفيان، لا آثار بان على سفيان. والأهم في هاد الشي الشبكة تفكات، والوحيد اللي عرف الحقيقة كاملة اختار يغبر. ربما سفيان ما كانش ضحية ولا مجرم، ربما كان غير واحد الإنسان أنبو ضميره وقرر يخاطر براسو في هاد اللعبة باش الحقيقة تبان.